موجة غضب اجتاحت مواقع التواصل المصرية بعد وضع صور وزير الأوقاف على واجهة وأسوار مسجد السيدة زينب، حيث اتفقت التعليقات على كون جدران المساجد لا يجب أن تتخذ لوحات إعلانية أو منصات دعاية سياسية أيا كان صاحب الصورة. وزارة الأوقاف المصرية بررت الأمر بكون صور الوزير وضعت على مسجد السيدة زينب محبة واحتفالا بمولدها الشريف وستزال بعد انتهائه. كما أضاف متحدث عن الأوقاف أن تعليق الصور الغرض منه إبراز جهود الدولة، وعليه فلا يجب التوقف عند الصور لأن ذلك يعتبر اكتفاء بالمظهر دون الجوهر. وقد توالت التعليقات الرافضة لهذا التصرف من قبل إعلاميين وصحفيين تستنكر على الشيخ أسامة الأزهري وزير الأوقاف هذا التجاوز على حرمة المساجد، وهو الذي عرف بميولاته الصوفية التي قادته آنفا إلى أن يحمل مزهوا على الأكتاف، ها هي تقوده اليوم إلى أن يعلق صوره على أسوار المساجد.